دا ماشاءالله نن بله کچه ماشومه را روانه ده. د دې نه نن تپوس کوم چې دا ګلالۍ به څنګه شي. السلام علیکم. څنګه یې؟ ښه یې؟ چېرته تللی وې مدرسې ته؟ مدرسې ته تللی وې؟ ښه ماشاءالله. تا را به نن څه درځي که نن راته شپږ کلمې راته نن ووایه. اوله کلمات وایبا لا اله الا الله محمد رسول الله. دویمه کلمه شهادت اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. دریمه کلمه تمجید سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. څلورمه کلمه توحید أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا أبدا الجلال والإكرام بيده الخير وهو على كل شيء قدير. بنظام كلمة استغفار أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبت عمدا أو خطأ سرا وعلانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب لا أعلم إنك أنت علام الغيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. شپږمه کلمه ردی کفر اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والغيبة والبدعة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. إيماني مجمل آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله والآخر والقدر خير وشر من الله تعالى والبصير. إيماني مجمل آمنت بالله كما هو بأسماء وصفاته وقبلت جميع أحكام إقرار باللسان وتصديق بالقلب. ما شاء الله ما شاء الله. ته خو ډېره قابله یې. ماشاءالله. دا دې په خپله یاد کړل دي؟ ښه ماشاءالله.